مدرسة ليام. ألحان صالح اليامي، أداء صالح اليامي ومحمد آل سالم. درست في مدرسة ليام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. الدرس الأول ترفع عن ضعاف النفوس يطيح قدرك اليوم انك تقربتها، والثانية لا تقيس المرجلة بالفلوس يا طارد مال غيرك. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. عرفتها بعد ما صارت وجربتها. الدرس الأول ترفع عن ضعاف النفوس يطيح قدرك ليام انك تقربتها، والثانية لا تقيس المرجلة بالفلوس يا طارد ما لغيرك يدك تربتها. الدرس الأول ترفع عن ضعاف النفوس يطيح قدرك ليام انك تقربتها، والثانية لا تقيس المرجلة بالفلوس يا طارد ما لغيرك يدك تربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. عرفتها بعد ما صارت وجربتها. والثالثة دمح زلت مبعدين الهجوس، نفسي على زلة الغالي ندربتها. والرابعة لا ترد الراي للعيطموس حتى لو انك من الوافين عربتها. والثالثة دمح زلات مبعدين الهجوس، نفسي على زلة الغالي ندربتها. والرابعة لا ترد الراي للعيطموس حتى لو انك من الوافين عربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. عرفتها بعد ما صارت وجربتها. والخامسة ما تقدم جاتك به العسوس، إما انك زينتها ولا انك خربتها. واليوم يلي على روس النشامة تروس، شرقت في ساحة الدنيا وغربتها. الله. والخامسة ما تقدم جاتك به العسوس، إما انك زينتها ولا انك خربتها. واليوم يلي على رؤوس النشامة تراس، شرقت في ساحة الدنيا وغربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. درست في مدرسة الأيام 5 دروس، عرفتها بعد ما صارت وجربتها. عرفتها بعد ما صارت وجربتها. درست في مدرسة الأيام واخذ الدروس. نصيحة من عروق القلب شربتها. ودرست في مدرسة الأيام واخذ الدروس، نصيحة من عروق القلب شربتها.